الجو برد قوي، الساعة دي يا ماما انت بتعملي ايه؟ ايه رأيك؟ تسلم ايدك يا ماما. حاجة بتدفي اهي. اكتر من كده دفى مش هتلاقوا. عدس يا خراشي على طعامته. وادي الشعرية. نزلوا كده. يا مساء الهنا على عيونكم حبايبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. عاملين ايه يا ولاد؟ الايام النهارده بقى بالذات في جو النهارده مش قادره اوصف لكم والله البرد كان شكله ايه، والتراب كان حاجه فظيعه افظع من البرد. بس الحمد لله الواحد استخبى، والله كان الواحد هين عليه يدخل تحت السرير او تحت الكنبه عشان يستخبى من التراب. اللي عنده حساسيه بيخاف موت من التراب، وريحه التراب بتقوم الواحد من النوم والله. يعني انا قمت من النوم على ريحه التراب رغم ان الشقه كلها مقفوله شيش وازايز و والحاجات الالوميتال كلها مقفوله ومحكمه جدا قبل ما ننام، ورغم كده ريحه التراب دخلت لنا وشميناها واحنا نايمين والله. ايه رايكم بقى في الحاجه الحلوه اللي انا عملتها ديت؟ اهي دي بليله بقى، بليله بس بطريقه جديده مختلفه خالص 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 عن البليله اللي احنا نعرفها. دي بليلة بقى هتشوفوها معايا وأنا بعملها. دي عملنا لها حبة شعرية بقى في سمنة بلدي كده وشاربة لبن و... وصوص كراميل. حاجة كده مش قادرة أوصف لكم. البليلة نفسها طبعا أنا حطيت لها سكر، يعني نص مقدار السكر بتاعها. برضو الشعرية وأنا بسويها برضو حطيت لها معلقتين سكر، برضو هتشوفوهم معايا بس عشان الشعرية هتتكرمل في الآخر، وهتشوفوا ازاي انا كرملتها، هتشوفوها معايا في اول الفيديو. وحطينا لها حبة معلقة قشطة في الوسط كده من عندنا من وش اللبن، مش شارين قشطة ولا حاجة. وحطينا حبة سوداني عامل روح وفستق بس عشان اللون بس، يعني مش أكتر من كده. إنما هو لما بنحط له نقطة روح البندق بصراحة بيقلب بطعم جميل جدا. جربوها كده وهتلاقوا روحكم تدعوا لي. طبعا هي غنية جدا ومحتاجة اليوم ده فعلا. طبعا ايه انتوا هتشوفوا معايا في اول الفيديو انا بنتي داخله عليا تقول لي احنا هناكل ايه النهارده يا ماما. انا بيغيظني السؤال ده جدا، بتضايق منه جدا جدا جدا. احنا ما كناش بنسال السؤال ده واحنا صغيرين، كنا على طول بنقول عايزين ناكل وخلاص، اللي موجود هناكله. مش هنقعد نسال احنا هناكل ايه ونختار ايه ونقول اه ده حلو وده وحش، لا مفيش الكلام ده. فطبعا كانت المفاجاه اليوم ان انا عامله عدس النهارده، ففي منهم طبعا قال ايه فعلا ده يومه. وهو فعلا كان يوم النهارده بصراحه دفانه دفى فظيع يوم العدس ده. يعني بيخلي الواحد قفاه كده يطلع سخونيه. بيدفي بجد. هو والمحشي، محشي الكرنب خاصه مش اي محشي. تعالوا بقى نشوف النهارده هنتكلم في حاجه غريبه جدا، عباره كده بتتقال من زمان قوي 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 قوي. بتتقال بنقول فيها اللقمه بتنادي اكلها. يعني ايه؟ يعني ايه اللقمه بتنادي اكلها؟ يعني مثلا انت النهارده قمتي من النوم اهو، لقيتي روحك لوحدك كده من نفسك بتعملي اكله حلوه، وقلتي اعمل كمان مشروب حلو احطه في التلاجة.
وفجأة يدخل عليكي ضيف ما كنتيش متوقعاه أبدا. زي ما بيجي كده في لحظة تبص تلاقي الواحد نشيط بالليل قوي كده، وهوب قام على الشقة مرة واحدة بالمكنسة ونظافة ومفارش ومعرفش، وانت ما تعرفيش انت عملتي كده ليه. وتتفاجئي الصبح الباب بيخبط عليكي، وتبص تلاقي حد من اخواتك عليك داخل عليكي مثلا فجأة من غير ما يقولك خبر قبلها ولا اي حاجة. ده نوع من انواع الستر يا جماعة، والله العظيم ستر جميل. ربنا بيلهمك الحاجة اللي تعمليها وتنظفي بيها بيتك وتزيني بيها بيتك، بحيث ان في ربنا بعت لك ضيف على الصبح من غير ما تعرفيه. اما بالنسبة للقمة بتنادي اكلها بقى، يعني مثلا لو انا طالبة مثلا، او زي ولادي كده مثلا، واحد منهم طلب اكل من بره، ومثلا بص لاخوه قال له اجيب لك معايا، ام اخوه قال له ايه، لا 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 انا شبعان، فهو جاب على قده. اول ما وصل الاكل وريحته وصلت للتاني اللي قال انا شبعان، بصينا لقينا اخوه خد الاكل وقال ده ريحته جميله قوي، وبسم الله ما شاء الله قام بيه لوحده. يبقى هو كان مقسوم لمين؟ يبقى مقسوم للي قال في الاول انا مش هاكل او انا شبعان، يبقى ما كانش مقسوم للي هو طلبه. او مثلا لا قدر الله انت شايله طبق في ايدك كده وخارجه بيه على اساس انه بتاعك مثلا من المطبخ، وفجاه الطبق ده وقع من ايدينا، وقع في الارض، عادي بتحصل كتير يعني. يبقى الاكل ده هيتلم من على الارض هيروح فين؟ هيتلم ويتحط في الزباله، شيء طبيعي، او نحطه القطه مثلا عشان ناخد ثواب. يبقى فعلا الطبق ده ما كانش مقسوم للبني ادم اللي شايله، لا كان مقسوم للقطه ديت، او كان مقسوم انه يتحط في الزباله بحيث ان لا قدر الله لو حد غلبان وبيدور في الزباله للاسف على لقمه تسد جوعه يلاقي حاجه زي كده وياكلها. برضو نتكلم حتى على نقطة المية، مية شربة المية نفسها بيبقى مكتوب عليها اسم اللي هيشربها، والله بجد مش أي حد هيشربها. يعني انت ممكن تكوني حاطة إزازة مية في التلاجة ونسيتيها، وفجأة تيجي بنتك من بره وجايبة صاحبتها معاها، صاحبتها ديت جايه عطشانه موت في عز الحر، تلاقي روحك بتجري الازازه دي بتديها لها، يبقى كان مكتوب عليها اسمها وعايزه تشرب. صح يا فجر ولا لا؟ طبعا صح. بيحصل ولا ما بيحصلش؟ بيحصل. اهي تجيب لي اصحابها عايزين يشربوا عطشانين في عز الحر. ايوه احنا بعد الدروس، بعد الدروس بيبقوا عطشانين قوي يا عيني، بيبقوا نشف من كتر الدروس. مثلا هنقول كمان الجواز نفسه كمان، تعالوا بقى نتكلم على الجواز كده. الجواز نفسه سبحان الله، تبصوا تلاقوا لم صاحبنا من الشرق على واحدة من الغرب، سبحان الله انت تقولي ايه لم الشامي على المغربي. احنا بنستعجب، بس هم مكتوبين عند ربنا سبحانه وتعالى انهم لبعض، عشان كده جمعهم مع بعض في ظل ظروف معينة ربنا هو اللي بيرتبها. ترتيب ربنا جميل قوي قوي يا جماعة، والله العظيم لو تسيبوا كل حاجة لترتيب ربنا من أصغر حاجة لأكبر حاجة هتلاقوها جميلة جدا جدا. مثلا حما دخلت في قلب جوازة وباظت الجوازة، هل الحما هي اللي بوظت الجوازة؟ هي قدامنا بتبقى هي السبب، أو هي اللي بوظت الجوازة، احنا بنقول كده وبنعتقد كده إن هي اللي بوظت الجوازة، لكن لا والله مش هي على فكرة. ده هي يعني هي سبب، ربنا جعلها سبب لكلمة قالتها، لفعل قالته ولا حاجة، سبب بس عشان الجوازة ما تكملش، عشان ربنا كاتب كده. برضو مثلا واحد حب يجيب وظيفة لواحد، وراح جاي واحد من بره تاني ما يعرفوهوش حرمه من الشغلانة ديت بأي طريقة كانت. هل هو السبب في حرمانه؟ لا، ربنا ما كانش كاتب له الشغلة ديت، وأكيد هيعوضه عنها بحاجة تانية أحسن منها 100 مرة. حتى الرشوة لا قدر الله، لو إنسان مرتشي، هنقول مثلا ارتشى من بني آدم مبلغ قد كده، هل هو مش مرتشي؟ لا هو مرتشي. طب هل الرشوة اللي هو أخدها دي بتاعته؟ بتاعته، بس هو اللي اختار سكة الحرام. يعني الفلوس كانت بتاعته، بس هو اختار السكة الأسهل، السكة اللي كلها حرام وذنوب، هو اللي اختارها.
مش ربنا هو اللي اختارها له ابدا. احنا يعني احنا عايزين نعرف بس في الاخر يا جماعه، اذا كانت شغله او لقمه حلوه او اي حاجه بتبقى مكتوبه لينا من عند ربنا سبحانه وتعالى وهو اللي قاسمها لينا. يعني انا مثلا دلوقتي عملت بليله اهوت، مثلا عملت 3 اطباق متشكلين التشكيل دوت، وعملت البليله لوحدها بتتشرب كده عادي زي العاديه، وعملنا الشعريه لوحدها اللي هي بالصوص الكراميل، جميله بتتاكل لوحدها مع حبه لبن. يعني سلام لو حطيتي عليها بقى حبه لبن سخنين وكلتيهم تبقى خطيره. انا بحبها كده بصراحه. هل احنا نعرف ان ال3 اطباق دول بتوع مين؟ الله اعلم. طبعا بنتي دلوقتي قاعده جنبي هتخنقني وانا قلت كده. ليه؟ ده انا غلبانه على فكره. ايوه غلبانه قوي. انت هتقولي لي جدا. هي تقول لك الطبق الكبير ده بتاعي، الطبق الكبير ده هتاكله هي لوحدها، وغير كده تيجي لك بعد شويه تقول لك انا اخد ده، وبعدين تقول لك في الاخر ايه؟ لا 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 انا مش قادره على كده، انا عايزه اخس. يعني المهم يحيروني، واحد عايز يخس والتانية عايزه تخس، وكل واحد عمال يقول لا ده بتاعي وده مش بتاعي. يا ستي بعد الشتاء هنشوف الكلام ده. ان شاء الله في الصيف بقى عليكي خير ان شاء الله. المهم جاي لكم الصيام ما تقلقوش. اهم حاجه بقى ناخدها من الكلام ده ايه يا جماعه؟ الرضا، الرضا بما قسمه الله لك. والله العظيم احلى حاجه في الدنيا اي حاجه ربنا قسمها ليك ارضى بيها. جميله والله جميله. انت لو اطلعت على الغيب لاخترت ما في الواقع. لو شفت اللي كان شايلهولك ربنا هتقول هو فعلا ده اللي انا كنت عايزه، واللي قسمهولك ده هو ده المفيد ليك، وهو ده اللي لازم ترضى بيه. والرضا يكون من جوه القلب مش بالكلام. مش تقول الحمد لله وانا راضي وخلاص كده وانت بتقولها باستخفاف، لا بالعكس، انت تقولها بقلبك قبل لسانك. عشان فعلا ربنا سبحانه وتعالى لما الانسان يتقسم له حاجه وبيرضى بيها، ربنا بيزيده من فضله اكتر واكتر. والله العظيم الواحد مجرب الحاجات ديت والحمد لله على كل حال. ودايما نقول بعد كل صلاة الحمد لله بما قسمته لي يا رب وأنا راضية بيه دايما. سواء قليل سواء كتير، دايما ارضى بما قسمه الله لك. هتريح قلبك، يعني قلبك هيرتاح من جوه لو انت رضيت، ده أولا. وجسمك هيرتاح، وكنت عند الله سبحانه وتعالى من المحمودين. يعني بتحمده وبترضى باللي قسمه ليك، فانت بتحمده كل شويه، يبقى عند ربنا سبحانه وتعالى هتبقى ايه؟ محمودا. ودي حاجه كبيره جدا عند ربنا سبحانه وتعالى. يا رب يكون الكلام دوت عجبكم، وتكون فكره البليله ديت حلوه. هتشوفوها في اول الفيديو. يا رب ما اكونش طولت عليكم ومحدش يزهق من الفيديوهات بتاعتي. واللي يحب بقى فيديوهاتي ما ينساش اللايك يا حبايبي. انتوا ليه بتأثروا معايا في اللايك؟ والله اللايك ده اللي هيحطه هيدخل الجنة حتف ان شاء الله. بإذن الله اللي يحط اللايك ربنا يكتب له عمرة رمضان اللي جاي ده ان شاء الله، وحجة كبيرة بإذن الله. قولوا امين يا رب العالمين. اشوفكم على خير يا حبايبي، واقول لكم تصبحوا على خير. مع السلامة.